السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين يوتيوب تاعكم دي زد كارز موتيفيشن. اكتيفي لا كلوش وابوني وسيرتو بارطاجي هاد لا فيديو الى عجباتك. اليوم راه عندنا اون غولف 6 جي تي تاع صاحبنا سفيان غادي يبريزونتيها لنا. فوالا Show us your face. ثاني حاجة ناكلها. ما هو شعورك؟ سفيان السلام عليكم. صافا صاحبي؟ صافا الحمد لله. نتوما؟ ريلاكس برو. ريلاكس. شو كانت في خاطرك دير الانتروديكسيون صاحبي؟ دير هضروا معليش دير هذا. السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين تاعكم دي زد كارز موتيفيشن. صحيت صاحبي جبتها غايه. اليوم صاحبي جبت لنا اون غولف 6 ايديسيون 35 وي جي تي الله يبارك. دونك لا غولف 6 هذه avant ما تجيبها كانت عندك une autre voiture. Oui, c'est une voiture. On va dire, elle manque beaucoup de sportivité. C'était une voiture banale. C'est quand t'as قبل هذه. banale. Quand t'as une grande E10. E10. Hyundai, oui. Ouais. 2018. C'était une voiture pour faire du A à B. كنت دايرها تاع كوتيديا تاع دايلي. كوتيديا باش نروح نقرا بها وكاع. واه. و جونغ لا ترانزيسيون كبيره بزاف صاحبي. ان شونجمون راديكال باسكو قصرنا كي تعرفنا باسكو عندنا ما عندناش بزاف ملي تعرفنا صاحبي. بون سي ان ابوني فوالا. دونك ولا صاحبي دروك تصرتني صاحبي. صافي بليزير صافي ترو بليزير. دونك فوالا باش تشوفوا ان ابوني وكاين بزاف هادو دي زابوني ولاو ايكيب. دونك نبريزونطي لكم. وهذاك هذا شكون؟ راك تبان صغير صاحبي. دونك من بعد نقول لكم هذاك شكون. دونك فوالا صاحبي ما نخرجوش بزاف على السوجي. من الكرو ايديس كيفاش حتى ديسيديت باسكو كانت في خاطرك اون فواتور دو سبور باش تسوابي اون فواتور دو سبور الله يبارك لا غولف هذه. Depuis tout petit, j'étais passionné par les voitures. J'attendais juste avec le moment où يكون عندك la chance et les moyens de t'offrir une voiture les زعما qui te donne du plaisir. بصح جور نتايا كانت عندك ايديس بالسومه تاع اون سبورتيف. فوالا فوالا. علاش كانت في خاطرك اون سبورتيف؟ باسكو بزاف تاع لي جون كيما نتايا راك فاهمني. كانت عندك اون ايديس بسومه تاع اون سبورتيف. علاش شريت ايديس وما شريتش اون سبورتيف؟ C'était plus pour le besoin. دونك انا هاد لا فواتور جو ليتيليزي تو لي جور. ما كانش عندي باش نقوم بها. ما كانش عندي لارجون باش نقوم بها. سورتو كاستيون تاع ليسونس. سي با لا ميم كونسوماسيون ك ان 2 مع ان 2 لتر. تري بيان. ميم لي كونسومابل تاني. با كومباري البري دو كونسومابل تاع ان غولف 6 جي تي مع اون ايديس. اوكي تري بيان. بزاف صوالح. تما فات على اون بيريود من حياتك اللي كانت خاصاتك اون فواتور براتيك فوالا. ما تنوض تقلع تروح وين ما تبغي ما تخمم ما والو. تري بيان. اون سولين بلي راك دروك في لا فان تاع لي زيتود تاعك. لا سي بون جو فيان دافوار ما ليسونس. ايوا بصحتك صاحبي. دونك باسكو لا بيريود هذه شويه سونسيبل. فوالا. دونك اون فا بارلي لا غولف هذه صاحبي. Non, voilà, هضر عليها صاحبي هضر. C'est une Golf 6 GTI édition 35. C'est une édition limitée de la GTI. Elle représente l'anniversaire des 35 ans de la Golf GTI. Donc, كيما لا غولف 5 جي تي 30 ايديسيون 38. Chaque Volkswagen عاودتنا في chaque série تاع la Golf تاعها chaque 5 ans d'une édition un peu spéciale avec un peu plus de puissance, un peu plus d'accessoires, des petites retouches كيما هكا اللي تخليها un petit peu spéciale على les séries normales تاع les séries normales. واه دونك ليه لا فيش تكنيك تاعها لا موتوريزاسيون. Donc c'est un 2 litres TSI 113
Un moteur très connu, très robuste. Supporte beaucoup. أكد لي على روبوست وفيابل باسكو بزاف ناس يسقسوا على لا جي تي بزاف كاين الأخطاء الشائعة غير يشوفوها كاين فواتور دو سبور يبداو يهضروا على لا فيابيليتي اي تو. انت بارابور بون ماهيش عندك بزاف ملي جبت هذا اللوطو مي بارابور لي ريشيرش باسكو على بالي بلي درت دي ريشيرش بارابور لا فواتور هذه دونك اش تقول لي عليها كيسيون تاع فيابيليتي. دونك بون على حساب الهضره اللي نسمعوها حنايا ما نكذبش عليك جو سوي با 100% معاها 100% كونتر مي يقول لك لي سيري تاع لي جي تي نورمال يجوا فيهم ان بو بروبليم في لو بلوك وفي التوربو كان فيهم بروبليم تاع الطوندور وريكتيفاوه طوندور دو شان بدلوا لا ريفيرونس بدلوا الطوندور مي في هادو لي زيديسيون هادو اديسيون 35 سي لو ميم بلوك كو لا غولف 6 ار غولف 6 ار ولا غولف 6 ار سون موتور اي reconnu باللي il est robuste il supporte des puissances incroyables زعما très bien donc TSI ونكملوا لا فيش تكنيك 235 chevaux stock 300 newton mètres de couple ça va كاين الكوبل un 0 à 100 6 secondes 6 très bien traction boîte DSG 6 oui. très bien نهضروا على لافون تاع لا فواتور لافون تاعها جاي سوفيستيكي وفيه دي بتيت توش تاع لا سبورتيفيتي. Bon, comme toutes les Golf, la calandre en rouge, c'est un signe belé. تاع لا جي تي. Très bien. Il y a des feux Big Xenon. Ok, très bien. Les LED. Les LED avec les LED, oui. Les anti-brouillard هذوك. Anti-brouillard أنا. مغلفين بالأصفر. مغلفين بالأصفر. باش يعطوها لوك ريس تاع اللوطو. لوك ريس فوالا. فوالا. نروحوا للبروفيل تاع لا فواتور. راهم مليحة. شوفوا لي ديتاي تاع لو بروفيل با لو ديتاي اللي يبان ديريكت سي 35 ها اللي ما يعرفهاش كي يشوف 35 يقول لك 3 ليت 5 لا اللي ما يعرفهاش ديك كوف 3 ليت 5 عندك لا هذا تاع ليديسيون 35 سي لان دي سين اللي يبين لك بلي هذه سي لانيفرسير تاع لي 35 لي 35 اني تاع لا غولف جي تي فوالا هذه هي لا جونت صاحبي سي با اون جونت اللي تخرج بها من الوزين لا جي تي لا هي فيها دي جونت ان بو بلو ديفيرونت 18 pouces هادو سي دي او زد سوبر ليجير شابين بزاف صاحبي سوبر توريزمو باردون 19 pouces ça ajoute un look ça change complètement la voiture تحطها قدام une édition 35 avec les jantes normales تحس باللي ديفيرونس تعطيها ان لوك باداس بزاف يعطوها فوالا ان لوك باد اس you speak English you can speak English bro دونك يعطوها ان لوك ريس صاحبي وسي دي او زد ريسينغ سوبر غون توريزمو سوبر توريزمو فوالا يعطوها لوك ريس وخفاف اون ميم طون لو ديزاين تاعهم بزاف شباب وراه كاين دي ديسك دو فران اي دي زيتريي كبار صاحبي وي فيها ان كيت غرو فريناج ا لافون اوكي تاع الغولف 6 ار فوالا اوكي اسكو الفريناج تي ساتيسفي منه دي فوا يخوفك فريناج تاع لا لو موردون كاري تشبب بزاف دي فوا تفريني تقول تلصق اللوطو سي اون بون نوفيل سي اون بون شوز راهي رابيسي وي فيها دي كومبيني فيلتي كا دبليو اوكي تري بيان عجبتك لا ريجيديتي تاعها في الطريق؟ سا دي انكونفينيون سا دي انفينيون نهضروا عليهم بعد في الطريق ان شاء الله. نروحوا للارير تاعها. Elle a de la gueule صاحبي 3 كار arrière. 3 كار تاعها شباب بزاف. Pour moi c'est voilà c'est le côté préféré تاعي تاع لا غولف. ها لي سورتي هادوك سي دي سورتي ماشي تاعها لا مبدلين دي بلو غون سورتي نعطوها une belle gueule من l'arrière une gueule من l'arrière l'arrière عنده une gueule bien sûr le sticker هذا تاع DZ Cars Motivation qui veut dire la chaîne YouTube on est des abonnés on représente la page voilà la fierté c'est ça voilà donc le signe هنايا le sigle plutôt تاع GTI l'arrière تاعها simple hein voilà c'est la Golf GTI ولا لي غولف اون جينيرال ابار في السات وفي الويت لي ديزاين اكستيريور تاعهم
ولا beaucoup plus moderne. Mais la série هذه, on va dire que elle reste plus ou moins sobre. Oui, hein? elle joue sur la sobriété exactement. Très bien. Donc اعطيني رايك في le design تاعها. يعجبك ما يعجبك صالح اللي يعجبك فيها؟ Anna, pour moi, la 6 et la 7, c'est les deux. Les Golf, c'est les deux meilleures séries. ياك يعجبوك بزاف. Surtout la 7 et la 6 parce qu'elles sont bombées. تحسها شغل واه عندها une jolie taille. اوكي جولي طاي. واه لا طاي سي امبورطون C'est صاحبي. important ça. سي امبورطون. ما تسقسينيش انا لا غولف بريفيري تاعي؟ Je peux deviner. ديفين اي راه La 5. 5. Oui. بون تعجبني 5 جي تي راه دوزيام شونس. La 5. Tu es plutôt old school. دبر راسك صاحبي دبر راسك هنا 6 7. زيد. Ah, c'est bon, 2 choix. 7 شواله. 7 شواله. Club sport. Ouais, la club sport صاحبي. Club sport, oui. Traction 290 chevaux. Club sport. Et une Golf qui chasse de l'arrière صاحبي. C'est une bête pour circuit avec la Golf. Voilà. يقولوا على les Golf souvireuses وكاع. Mais c'est pas le cas avec la club sport صاحبي. Non. شباب بزاف الله يبارك. دونك ما زابينا والو جو بونس من برا. نورمالمون هضرنا على كل شيء. دونك نركبوا على الانتيريور ونهضروا شويه على الديزاين بالداخل. بسم الله. سانسيرمون شير ابوني شاشرا يعجبني بزاف لو سياج تاع لا غولف جي تي. فوالا شوف تعجبني الخياطه لو ستيل هذا شغل هني دابي 35 لو ريبوستات بزاف شباب. دونك فا دير كو سي ان سياج سيمي باكي. سيمي باكي. فوالا لو كوير تاعها مليح يعني شوف شويه هنايا ça avec le temps ça s'use. مي en général تقعد كاينه حاجه شابه بزاف ثاني في لي سياج تاعها صاحبي اللي ركبت فيها بور لا بروميير فوا سيتي يا كيلكو موا صاحبي فريمون تحس روحك بيان انفلوبي. tu es très bien maintenu فيها. بيان مانتنو فوالا شغل كي تريح تحس روحك محكوم غايه وكونفورتابل. سي دي سياج سيمي باكي كونفورتابل سا سي امبورطون. فو سوليني هاد لو مو باسكو هاد لا سبورتيف هادي شغل تلعب بوكو بلوس على لا بوليفالونس. فوالا نيشان هادي سي لافونتاج تاع لي غولف. tu as une sportive polyvalente. فوالا لا ديفيرونس بيناتها وبين لي كونكورون تاعها اللي tu es beaucoup plus radical. كيما لي ميغان 3 ار اس باغ اكزومبل. راسيه ركبت شي وحده كي جمعت حسيت هوندا تيب ار جمع فوق du béton direct tellement siège تاعها il est dur. Voilà. Par rapport à هادي elle est beaucoup plus confortable. كل كونسيبسيون لا فيلوزوفي تاعها. فوالا فوالا. نهضروا على لي ديتاي من الداخل. فوالا يعجبوني هاد الكونتور هذا سي دو فري الومنيوم ولا دو فو؟ Non, je pense pas que ça soit du vrai aluminium. ياك. اوكي نحلو زداش نبلعو الباب. لا كونسول تاعها لورديناتور دو بور. دونك كي قريت عليها لا غولف ايديسيون 35 لا غولف جي تي ايديسيون 35 لي كليون اللي شراوها لي فان تاع لا غولف parmi les défauts اللي هضروا عليه بارابور لا فواتور هذه سيتي لي زوبسيون. شغل داروا فيها لي زوبسيون مي ا شاك فوا تخلص على هذيك لوبسيون شغل كثروا لهم بزاف. واه باغ اكزومبل جو سي با انايا لورديناتور دو بور يجي فيه ديسك دور تاع 30 جيجا ما تخرج دو سيري 30 جيجا تخلص عليها. دونك سيتي اون رابروش اللي داروها بزاف لي باسيوني نهار اللي خرجت. المونكي دوبسيون كل ما تزيد اوبسيون كل ما تزيد تخلص عليها بوكو. فوالا ما تهلاوش فيهم شغل داروا لهم كالكو اوبسيون هكا دو سيري تخرج معاها بوكو دوبسيون مي كاع بيونت. فوالا هذه هي. فيها دي ديتاي شابين دي ديتاي تاع مودرنيتي هكا دي بتي توش كاع الصوالح اللي تحقهم. فيها بلوتوث شارجور 6 سي دي ما اوكسيليير لا كيسيون تاع ميوزيك سونو كاع ما تغربنكش. لا سونو تاعها مليحه تري بيان. فوالا ميم لا سونو سيتي بو افوار لي 8 او بارلور ثاني تخلص عليها. شحال فيها او بارلور هذه؟ فيها 8 اوكي تما جايه بالوبسيون هذه تاع 8 او بارلور تري بيان. و لو طوا ثاني تخلص عليه تخلص عليه كي يكون الكتريك. دونك هنايا راه مانيوال نورمالمون جي سي جو مو سوفيان بيان كي يكون الكتريك تخلص عليه. هنا راه مانيوال مي يعطيها نظره شابه لو طوا. لو فولون تاعها ان فولون اون فادير فيه l'option تاع multifonction. Oui, tu peux gérer les appels. Ouais, le compteur تاعها عندها un intérieur sobre, efficace, des détails شابين.
عندك لو كونفور فيزوال شغل كي تشوف لوطو هكا تريح فاهم كيفاش فوالا كونفورتابل في الكوتيديان ابار لا سسبونسيون ريجيد اللي راهي عندك دروك صحيح ابار لي كومبيني فيلتي elle est confortable. Par rapport شفت je suis monté تاني في des éditions 35 avec des suspensions d'origine تاعها elle est confortable. Très bien, elle est très pratique. Mais avec les combinés filetés شويه قاصحه قاصحه. دونك نديمارو صاحبي ليسي روتي ان شاء الله. اوكي دونك ا تو سويت تلاقاو في الطريق. بسم الله نبداو ليسي روتي خليهم محلولين نورمال. فيرا شباب صاحبي راه جاي نحمو الزيت شويه باسكو من الساعه راهي حابسه. دونك صاحبي حكينا شويه على لا توني دو روت تاعها. اسكو باسكو ما عندكش بزاف ملي جبتها اسكو بديت شويه تبوسيها في لي فيراج شويه مازال ما حفظتهاش فريمون غاية اللي زعما فريمون بوسيها. ديجا جي با يو لوكازيون انا طريقي توجور دي تو دروا واه تما في لي فيراج وكاع جي با يو لوكازيون ما سيتهاش حتى لتماك. لا بصح شوالا مع لي كومبيني فيتي اللي راهم فيها تعطيك اون بون ستابيليتي نيشان فوالا. بيتيت اكسيليراسيون هنايا في لونشينمون لي باليت واو فريناج كي داير. فين انا في وجهنا السيد كي يهضر واو حبست له ولا حبست له واو مزيان عندنا فريناج تاع غوف كنا سايتينا كنا نهضروا عليه. حبست له واو سايتينا كنا نهضروا عليه واو بلي نطلعوا الفوق عند باش تو ليسي تاع الفريناج تاع غوف لايف. فيها اكسيليراسيون شغل سوفت تري ستاب صاحبي. لا لي كومبيني فيلتي عطوك ستابيليتي. جو فير دومي تور هنايا. الاكسيليراسيون تاعها لينيير صاحبي شغل ماشي من تحت ما واه لو كوب تاعها شغل عندك من تحت كونستون واه كونستون شغل ماشي ما كان والو من بعد كاين كلش شايف كيفاش واه عفسه شابه هذه سيرتو في لي فيراج في وسط لي فيراج هكا باش ما تشوفينيش ولا ربما يتعلم يصوت. واه كعجبني بالقطبه تاع الفولون صاحبي. تحس روحي بيان ماتني صاحبي واو لو موردون تاع الفريناج عطاك une certaine confiance في الماشين. فوالا لو فريناج سي تري امبورطون فوالا même si tu توصل trop tard في un virage با سي في بور تتخلى عليه باش تولي لي روطار. هو كو شجره لا كوندويت سبورتيف تندير في طريق خاويه كيما رانا اليوم. هاد الطريق فريمون ما فيهاش كاع الواطه طريق في جبل دونك شجره يفو ايفيتي الجري برا وهذيك العقليه تاع التخياط وكاع في لوطوروت وكاع شجره ديكم منها باسكو تيسكي بحياه الناس. راك تشوفوا هذه طريق شجره فريمون خاويه تبعد شويه باش تلقى طرق كيما هكا مي سافو لا بين. ميم لا سونوريتي شابه صاحبي. عندها une sonorité spéciale. لا لين تاعها لي دوريجين non elle est pas d'origine. واه شرا فيها ديكاتا honnêtement je sais qu'elle est décata. واه à part ça ما نكذبش عليك والله je sais pas exactement بالك. je fais. راه فيها واحد الحس شغل شباب وما يقرقش. Parce que j'en suis sûr بلي فيها ديكاتا سيلونسيو اريير قاعد في بلاصته. مي الانترميديير تاعها جو سي با اسكو مازالت تما ولا لا باسكو elle est pas ما عندهاش une sonorité d'origine ça c'est sûr. Très bien. Consommation c'était l'une des premières questions اللي سقسيت عليها كي كنت غادي نشري هاد لا الا سيتي زعما l'un des points اللي كان غادي يخليني نبطل ديريكت. الا دونك normalement consommation normale c'est mixte c'est 8 litres 100. Exactement هذيك هي. واو conduite sportive. Conduite sportive تطلع اسكو جي enregistré كاع زعما 14 15 litres. 14
tu pousses. Quand tu pousses, ouais. تتمشى زعما ان تراجي هكا بريغولاتور وكاع تاكل كيفها كوم اون فواتور نورمال. Très bien. سي سكو جو دي او جون اللي يسقسوني توجور ثاني لي جون كيجيو يسقسوك يقول لك بصح راك دير مع ليسونس بون تو رول دوسمون تتمشى بلان تاعك هذيك الخضره طلعنا بها حتى البومرداس بلان دانا وعاود مشينا مولين عاد شحال درت بلان شحال خلصت كاع؟ بلان تاعها 2500 2500 تكون فريمون خاويه باسكو ابارامون لي زابوني راهم يبغوا هاد الصوالح يسمعوا لا كونسوماسيون تكون فريمون خاويه سي 2500 دينار 2500 شحال يرفد من لتر؟ فيها 60 لتر 60 لتر 60 لتر تري بيان يمشيك من 550 حتى قريب 600 كيلومتر كي تمشى اليز كي تمشى ماشي نورمال كي تمشى مليحه صاحبي صافا كي تمشى فريمون هارد يمشيك 300 تري بيان 300 350 تري بيان اوكي فا فير ديمي تور هنا باش نولو قد دور هنا كاميرا دو ريكول bien sûr. تمشينا شويه لكيف حشيش شوك عجبتني لاكسيليراسيون ابدا tu sens l'accélération good hein بصح شايفها شغل سوفت même le son je perds très agréable j'ai essayé la Golf R32 عندها واحد لاكسيليراسيون جولف ار 32 اللي فات فرونشي روحوا شوفوها تلصق راك قاعد تلصق حبس عند فروج تطلع تلصق مي هذه لا عندها شغل هكا بشويه بشويه لينيير حتى سيغتان مومون عاد تعطيك كاع لا بويسونس مي سي با لا ميم شوز هذاك سيتي فوالا سيتي ان ا سادير ميم الاخرى 4 موسيون ار 32 تراكسيون هذه سي une philosophie complètement différente سي هضرتو قبيله على الجولف بريفيري تاعك انا سي ما جولف بريفيري لا ار 32 لا ار 32 سي ان كيف صاحبي اوكي سيتها خضراء و جو غيف باش نعاود نسيها ان شاء الله بربي ان شاء الله دونك سيتي ابير لو نوفو اسيستون تاع دي زد كلاس موتيفيشن صاحبي عجبتني ريت كريبي ما رماركيتش هنايا عندك قدروا حاش هذا الشرا اللي رانا فيه وراه ندا ما عندناش دي فريمون دي بنو زعما حاجه شنو سي دي عبالك غادي يعطاكم صاحبي في لي كومونتير يموت يقول لك هذا اللوطو صاحبي من الناس ولا ايتيديون غير كيما كمل لي زيتيود تاع ايتيديون استحفظوا عليه جي با دي بنو لي فريمون زعما حاجه شابه مي زعما سي ليسونسيال ماشي لي دي بنو اللي غادي يكتلوك في الطريق تري بيان فيهم ان غريب اسي كونسيستون ما تسحقش حاجه اكثر زعما très bien je te remercie صاحبي de la présentation y a pas de souci pour les accélérations pour les sensations pour l'adrénaline وانتوما الى عجبتكم الفيديو بارطاجوها وديروا جيم باش بارطاجوا هاد لا باسيون مع كاع الناس فوالا ودي على بروشين فيديو تهلاو في راحتكم سلام